غادي نمشيو نديرو الديفلوبمون ديال المستبقه العامه رقم 3. اذا كيفاش غادي نطبقوا هاد ليدونتيتي روماركابل؟ دونك شوفوا مثال بسيط. دونك غنشوفوا واحد المثال اللي غنديرو فيه الديفلوبمون غادي نطبقوا نطبقوا ليدونتيتي روماركابل. دونك الى عندنا ا بلس بي فوا ا موان بي هي ا او كاري موان بي او كاري. دونك عندنا هنا ا او كاري. مزيان نشوفوا هاد ليكزومبل هذا. دونك هنا غنديرو x plus 2 facteur de x moins 2. Donc حنا غنديرو اش غنديرو الديفلوبمون ديال هاد ليكسبرسيون اون يوتيليزون هاد ليدونتيتي روماركابل اللي عندنا رقم 3. مزيان اش غنديرو؟ دونك هاد ليكسبرسيون هادي راه هادي ايدونتيتي روماركابل. علاش؟ حيت تكتب على شكل a بلس b فوا a موان b. دونك شنو هو a؟ دونك عندنا a هو x اي b هو اش. دونك b هو 2 هو 2. دونك عندنا a بلس b فوا a موان b. دونك بحال هادي. دونك تطبقوها. دونك اش كتساوي؟ هي a او كاري. شنو هو a او كاري؟ دونك a او كاري هو x او كاري حيت a تساوي x. اذا a او كاري هو x او كاري موان غنديرو موان هنا b او كاري. شنو هو b او كاري؟ هو 2 او كاري. احنا طبقنا هذه القاعده بسهوله. نمشي دابا نشوف نبسط. دونك 2 او كاري هو 2 او كاري موان 2 على بويسونس 2. دونك 2 على بويسونس 2 اش كتساوي؟ هي 2 فوا 2 هي 4. هي 4. ها حنا درنا ديفلوبمون ديال هاد ليكسبرسيون اون يوتيليزون هاد ليدونتيتي روماركابل. دونك دابا غادي نمشيو نستعملو الفاكتوريزاسيون اون يوتيليزون ليدونتيتي روماركابل. دونك قلنا بان هاد ليدونتيتي روماركابل الا مشينا في هاد الاتجاه تنقولو درنا ديفلوبمون، وإلا مشينا في هاد الاتجاه تنقولو درنا فاكتوريزاسيون. دونك غنمشيو نطبقو هاد القاعده على هاد ليكسبرسيون هادي. دونك هاد ليكسبرسيون هادي لا كيسيون هي فاكتوريزي ليكسبرسيون ا اي بي اي سي. دونك كل اكسبرسيون غنستعملو فيها واحد ليدونتيتي روماركابل. مزيان. دونك هنا غادي نحاولو نديرو فاكتوريزاسيون ديال هاد ليكسبرسيون اون يوتيليزون هاد ليكسبرسيون هاد ليدونتيتي روماركابل. دونك غنديرو ليها. دونك غادي نحاولو نبداو نفككو ونغيرو في هاد الكتابه حتى نوصلو لواحد الكتابه كتكتب على شكل ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري. دونك نمشي نفكك دابا. دونك هاد 9 كتبان ليا 9 الا فككتها دونك هي 3 على بويسونس 2 حيت 3 على بويسونس 2 هي اش؟ هي 3 فوا 3 هي 9. مزيان. دونك هاد 9 هي 3 على بويسونس 2. مزيان. نمشي دابا عندي هنايا في ليدونتي خص تكون عندي 2 ضروري تكون عندي واحد جوج. اذا خصني نبينها، اذا بغيت نبين جوج خصني نفكك 6. اذا 6 اش كتساوي؟ هي 2 فوا 3 فوا 3 فوا اكس. دونك هاد اكس تا خصني نديرها هنايا. مزيان. وهاد اكس على بويسونس 2 غادي نخليها هاكا. مزيان. دابا اش بان ليا؟ بديت نقرب. بان ليا بان عندي واحد الكتابه كتكتب على شكل ا على بويسونس 2 بلس 2 ا بي بلس بي او كاري بحال هادي. ا على بويسونس 2 بلس 2 ا بي بلس بي او كاري. ولكن هنايا تيبان ليا بان دائما كيسبق عندي هنا ا وهنا بي. هنا ا وهنا بي. دونك ا هو 3 و بي هو اكس. دونك هي 2 ا بي 2 فوا ا بي. دونك هنا ممكن نحولها لمستبقه عامه ايدونتيتي روماركابل. دونك تكتب لي على شكل ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري. اشنا هو ا؟ دونك ا قلنا هو 3 و بي هو اش؟ هو اكس. ما ديروش على بويسونس 2 على بويسونس 2. علاش؟ حيت عندنا هنا ا على بويسونس 2 بي على بويسونس 2. دونك بي هو اكس و ا هو 3. دونك اش غندير دابا؟ دونك نكتبها على شكل. دونك حيت عندنا هنايا ا على بويسونس 2 بلس 2 ا بي بلس بي او كاري هي ا بلس بي او كاري. دونك ا قلنا هو 3 بلس بي هو اكس 2 على بويسونس 2. دابا درنا الفاكتوريزاسيون ديال ليكسبرسيون ا اون يوتيليزون هاد ليدونتيتي روماركابل. مزيان. نمشيو دابا نشوفو بي. نديرو فاكتوريزاسيون ديال ليكسبرسيون بي. اذا
بي غنطبقو فيها حيت فيها الموان، الوغ غنمشيو نطبقو ليدونتيتي روماركابل رقم جوج اللي فيها الموان، دونك نديرو هنايا موان ونديرو هنايا موان. مزيان. علاش غنستعملو هادي اللي فيها الموان؟ حيت هنا تيبان ليا فإن ليكسبرسيون بي فيها الموان، دونك ندير اكس على بويسونس 2 موان 8 اكس بلس 16. دونك هنايا خصني نبين ندلع بهاد ليكسبرسيون حتى تبان ليا بانها كتشبه هاد ليكسبرسيون باش نحولها ل ا موان بي او كاري. دونك غادي نبدا خصني نبين في الطرف الاول ا على بويسونس 2 شي عدد على بويسونس 2. دونك هنا راه عندي بلا ما نبينو على بويسونس 2 موان اش عندي هنا موان 2، دونك خصني نبين 2 هنا. دونك 8 هي اش؟ هي 2 فوا 4، 2 فوا 4 فوا اكس بلس هاد خصني نبين عاوتاني واحد العدد او كاري بي او كاري، شي عدد او كاري هنايا في الاخر. اذا 16 هي اش؟ هي 4 او كاري، حيت عندي 4 او كاري هي اش؟ هي 4 فوا 4 هي اش؟ هي 16. مزيان. دابا انا بينت ا او كاري موان 2 ا بي بلس بي او كاري. دونك عندي هنايا في هذه الحاله كتلاحظوا بان بي هو 4، دونك خص يكون عندي 2 ا بي. دونك ممكن حيت الجداء التبادلي ممكن نجيب اكس حدا اكس هي الاولى عاد 4. دونك غندير هنايا هي اكس او كاري موان 2 فوا اكس فوا 4 بلس 4 او كاري. هنا ما درت والو، غير جبت هاد اكس هنا حولت اكس حدا 2 و4 خليتها هنايا، هي باش تبان ليا ليكسبرسيون، هي باش يبان ليا a à la puissance 2 moins 2a b plus b au carré. دابا بينتها. دونك اش عندي هنايا؟ اش لقيت a؟ دونك a à la puissance 2 هي x، دونك a هو x b هو اش؟ هو 4. دونك ديما a هنا وهنا b، داك العدد الاخراني هو اللي تيكون هو b، دونك b هو 4. دابا ممكن نكتب نحولها هي a moins b au carré. اشنا هو a؟ a هو x a moins b اللي هو 4 2 او كاري. دونك راني درت دابا درت الفاكتوريزاسيون ديال هاد ليكسبرسيون ليتيليزون هاد ليدونتيتي روماركابل رقم جوج. دونك بهاد الطريقه باش كنديرو الفاكتوريزاسيون ديال لي زيكسبرسيون. دونك نمشيو دابا نشوفو نستعملو ليدونتيتي روماركابل رقم 3 باش نديرو الفاكتوريزاسيون ديال هاد ليكسبرسيون هادي. دونك نمشيو لرقم 3 نستعملوها. دونك رقم 3 اش كتقول لنا؟ كتقول لنا ا بلس بي فوا ا موان بي اش كيساوي؟ هو ا او كاري موان بي او كاري. دونك من هنا لهنا قلنا كنسميو ديفلوبمون، من هنا لهنا كنسميو فاكتوريزاسيون. دونك حنا غنمشيو من هنا لهنا باش نوصلوا للفاكتوريزاسيون. دونك غنمشيو للسي. دونك سي عندنا كتساوي 9 اكس او كاري موان 25. دونك الا بغيت نفاكتوريز هاد ليكسبرسيون خصني نحولها لاش؟ واحد العدد او كاري موان واحد العدد او كاري. دونك خص يكون عندي واحد العدد على بويسونس 2 ناقص واحد العدد على بويسونس 2. خصني نبدا نبدل في هادي باش نلقاها. دونك نمشي دابا نبدا 9 كنعرفوا ان 9 هي. دابا غادي نمشيو نديرو التفكيك لهاد العدد. دونك خصنا نكتبوا واحد العدد كله او كاري، عندنا اكس هنا وحده اللي او كاري، دونك خص يكون العدد كله او كاري. دونك اش غنديرو؟ غادي نفككوا هاد 9 غتعطينا هي 3 فوا 3 فوا اكس او كاري. دونك غير هاد الكتابه هادي فككتها. شنو هي 9 هي 3 في 3. مزيان. وتنعرف ان 25 هي اش؟ هي 5 في 5. مزيان. اش غندير دابا من بعد؟ دونك هاد 3 في 3 هي اش؟ 3 في 3 الا بغينا نردوها بويسونس يعني قوه غنديرو هي 3 على بويسونس 2 فوا اكس على بويسونس 2. وشنو هي 5 في 5؟ دونك 5 في 5 هي 5 على بويسونس 2. مزيان. دونك في هاد الطرف بان لي على بويسونس 2 بقات لي هادي. دونك عندنا 3 على بويسونس 2 فوا اكس على بويسونس 2 هي اش؟ اذا ممكن ندير 3 اكس 2 على بويسونس 2، يعني ممكن نجمع على بويسونس كلها نديرها على اش؟ على 3 اكس موان 5 اكس او كاري. كاش درت هنايا؟ هنا عندنا 3 على بويسونس 2 فوا اكس على بويسونس 2 هي اش؟ قلنا 3 هي 3 اكس 2 على بويسونس 2. ممكن نجمع هاد البويسونس في بويسونس وحده وندخلها، ولكن خصني ندخل 3 اكس 3 فوا اكس. 3 فوا اكس هي 3 اكس على بويسونس
2. مزيان. دابا اش بان لي هنايا؟ بان لي بان تكتبت لي على شكل واحد العدد او كاري، بحال عندنا ا او كاري موان بي او كاري. دونك اشنا هو ا؟ دونك بحال عندنا الكتابه ديال ا او كاري موان بي او كاري. دونك عندنا ا تساوي 3 اكس اي بي تساوي 5. دونك عندنا ا او كاري موان بي او كاري هو اش؟ بحال عندنا مثلا ا او كاري موان بي او كاري، الا نديروها فاكتوريزاسيون كتولي هي ا بلس بي فوا ا موان بي. دونك هادشي اللي غنديرو لهادي. دونك هي غنديرو ليها دونك غتساوي عندنا دونك نعاودو نكتبو هنايا 9 او كاري موان 25. اش لقيناها في الاخر؟ لقيناها كتساوي اش؟ كتساوي 3 اكس او كاري موان 5 او كاري. هي اش؟ هي دونك نعاودو نكتبوها هنايا باش نبينوها مزيان. موان 5 او كاري. دونك عندنا ا او كاري موان بي او كاري هي اش؟ هي ا بلس بي. دونك ا هو 3 اكس، اذا 3 اكس بلس 5 فوا اش فاكتور de 3x moins 5. Donc 3x moins 5. دونك ها حنا درنا الفاكتوريزاسيون. دونك حولنا هاد الكتابه هادي حولناها للبرودوي، يعني درنا لها فاكتوريزاسيون، يعني فاكتوريزينا هاد ليكسبرسيون. دونك هادي هي الطريقه باش كنديروا الفاكتوريزاسيون بهاد الطريقه هادي. اذا حتى لهنا غادي نكونوا كملنا اخر فقره في هذا الدرس هادي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.